اهلين والله ابو حميد. اهلين ابو الليل. لك والله اهلين، شلون هيك خطرنا على بالك؟ هات لشوف، احكي لي. انت بالبال لك ابو الليل بالبال، بس غريبة ها، هي أول مرة بعدي لعندك وبلاقيك في البيت، إيش قصتك؟ ايه يا سيدي، الست وردة قال موقفة الشغل بهالكم يوم، قال تعبانة شوي. صحيح، من كم يوم عديت لعندها على البيت حتى أبارك لها بالبيت وأخذت لها معي هدية، قامت حملتني إلك خبر بجوز ما يعجبك. خبر إيش؟ قال هي تابت، تابت لوجه الله وبطلت الغنى، واوعى اجرك تدوس هديك القرنة طاول، فهمت؟ ايوه تابت وما بقى تشتغل؟ شلون يعني؟ ما فهمت عليك. ولك ايش بك ابو الليل ها؟ ايش بك؟ عم بحكي معك عربي، عم بقول لك المخلوقة تابت وبطلت المغنى، انت اخو كيفها شي؟ لا يا ابو لا، مالي اخو كيفها، هي حرة، بتوب بتبطل، الله يتقبل من الجميع ابوي. امين. بس بقى هي شغلة انه تابت هي طلعت فجأة فيها إنا، يعني مو معقولة العم طيرت لي حالي انت. ابو الليل لخاي، انا عم بقول بطل انت هي الشغلة وتلاقي لك شي شغلة بترفع الراس. إيه معك حق، فعلا الشغل مع هيك نمر بوطي الراس وبصغر المقاس. يلا الله يستر عليها. ايش واحد بده يحكي؟ لك عن ايش بدك تحكي ها؟ ايش بك ابو حميد؟ ايش بك انقهرت وانزعجت؟ بكل ما عرفتك بوردة جديدة، انا اللي عرفتك عليها، ايش بك؟ ولك انا اللي بعرفها لوردة مزبوط وبعرف كل عمايلها. ولك انت ما بدك تبطل هالحكي اللي ما له طعمة؟ ها؟ عم بقول لك المخلوقة تابت لوجه الله تعالى، قول الله يتقبل وخلص. لك ليش هي خلق بتعرف التوب؟ لك خاي العرق دساس والشرش بيسقي. لك اسألني إلي على هيك أشكال. لك عم بقول لك عيب عليك تجيب سيرة الحرمة بالعاطل. قسما بالله لو ما أكون دايس بساطك كنت فرمتك فرم ولك، فهمت؟ لك ايش عم بيصير فوق؟ ايش كسرتوا؟ إذا بدكم تتعدلوا اطلعوا تعدلوا برا. خدي لي طريق خالتي، خدي لي طريق يستر عرضك. ولك ايش بك احمد؟ لك العم هلا كنت بعالم، لك صار لك؟ أنا ما بحب تجيب سيرة مرة على لسانك طاول، فهمت ولا لا؟ لا خيي بطلنا نجيب لا سيرتها ولا سيرة غيرها، فهمنا بقى برو. لا، المرحبا اللي بيناتنا اعتبرها انقطعت، خد لي طريق. عم اقول لك خد لي طريق. مثل ما بدك. يا جوا. يلا يلا. خليها جوا عمتي.